ومن احسن قولا ممن دعا الى الله وعمل صالحا. ما تستناش الائمه. انت عندك وليد عمك ما يصليش، عندك خوك ما يصليش، عندك بالك باباك ما يصليش. فرصة رمضان، قال يا فلان يا روح، حشمت منه، بعث له vocal. ما كاش عذر، ابعث له vocal. بالك عندك بنت خالتك، بنتك، عندك قريب، قريبه، كانت عندك بالك امراة في العائلة متبرجه، فرصتها للحجاب، تقدر تتكلم معها. بالك انت عندك مكانه مليحة عند اختك، عند امك، عند بالك ربما بنتك، ربما جارتك، ربما واحدة تخدم معاك. واحد واحد سلكنا واحد في رمضان هذا. ومن احسن قولا ممن دعا الى الله. قالنا ربي عز وجل شكون هذايا اللي يقدر يجي الاول ويتفوق كما انسان تفرغ لعباده الله عز وجل، دعا الناس الى الخير. يعني تصور انت دوك رمضان هذا كاين خدمات، كاين خدمات بزاف.